السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم شالوب 3000 المغربي. جيسبر كاع المغاربة والمغربيات كلشي بخير عليهم. كنبوسكم بزاف. تحية المغرب والوطن. يوم السبت 14 غندير واحد الفيديو على قبل لي سيغن دو لا فان دي طون. دابا كان اسيستيو على واحد فينومين ديال ليميغراسيون دو ماس والغلا والاورو والمشاكل والفتنه والفساد والجهل والهوموسيكسواليتي ليزبيانيسم السطيا. المهم بزاف ديال الحوايج فهمتوني. المهم حنا دابا عندنا واحد البلاد اسمه المغرب زوين ما خصنا تا خير. مالينها خايبين، ماشي الشعب اللي خايب. شكون اللي كيعطي المثل ليكزامبل هما الدوله، هما المخزن، هما ما عاطينش قيمه لراسهم ملي كيحلموا وكيموتوا على الفلوس. شي حاجه اخرى ما كايناش. الوطنيه يبيع لحمو، يبيع ختو، يبيع بنتو، يبيع مو، يبيع حتى راسو. هو الناس ما عندوش مشكل، المهم يكون جيبو عامر بالفلوس. راكم عارفين السيستم المغاربه. علاش درت هاد الفيديو؟ باش تفوتيو عليا، باش بور كو فو مو ريجوانيي في هاد لو كومبا ديال كونتر هاد الميتيساج، كونتر ليميغراسيون، كونتر سيت بوياس المرض، سيت مونتاليتي ساتانيك ديال لو نوفيل اوردر مونديال. هي لي بوبليسيتي في لابوست، في كلشي، في التلفزيون، في الموسيقى، في فيسبوك، دابا كتدخل المشكل. دابا كتدخل في ماكدو كتلقى موسيقى ديال العوزه، لا كولتور افريكان. شنو هي لا كولتور افريكان؟ سي لو ريتم البلوز، سي لو هيب هوب. ديما هما ماشي يديروا شي موسيقى ديال بلادهم، خصهم يديروا كل مره يديروا في ستاسيون دو راديو، ولا ملي كتدخل في دارك كدير الشانيل، كتبدل لي شان دو تلفزيون باش تفرج شي حاجه زوينه. كتلقى عزي كيغني وحده شهبه، واحد بايده كتغني معاه سكسا. شنو المرض هذا؟ الله يحفظ، الله يستر. تيكتر ولات اون مود. هاد لو فينومين on peut le retrouver aussi dans l'habillement, on peut le retrouver في الفساد، في الله يستر، في بزاف ديال الحوايج. سي لو بلاك اتيتود، سي لو بلاك سواك، سي لو كومبلكس دانفيريوريتي. سي كلشي داير عليهم هما واليهود. كنت باقي عاقل قبل الاورو كان كلشي بخير، كان الحمد لله. بعدا كان حسن الثاني باقي حي الله يرحمه، كان هو باقي حي. كان المغرب بروسبير وزوين، واخا ماشي تا كوم دابا، ولكن كان الحياه، كان شويه الحياه والحشمه. كان المغربيات سيتي اون فيغتي ديبوزي ماروكان. دابا سي بلو، فهمتي. دابا حشومه كاع ولاو. دابا في اوروبا كيعيطوا لهم البوغيت والزبده. زعما بنت ما عندهاش قيمه كتعطي درمتها للدراهم. حشومه كاع. خصنا نحيدو هاد العقليه، هاد الكونسير، هاد لا تيمور خصها تحيد. لو ماروك بور لي ماروكان، كيما لي اسرائيليان بور لي اسرائيليان. حتى حنا عندنا لا تيغ بروميز لو ماروك بور لا ماروكان، بور لا ماروكان. وبالسيف المغربي خص تجوج مغربي وتفرح، كذلك المغربي تا هو يفرح. ماشي يقول لك الامور خصني ناخذ عزيه ولا ناخذ قوريه. نو، انتم راك داعين الشعب، راك داعين بزاف. ودابا دخلنا في واحد فلسطين ديال لا فان دي طون. On voit bien que tout ça, ceci n'est pas normal. On voit bien que tout ceci fait partie de la fin des temps. Il y a de plus en plus de Noirs qui viennent en Europe, qui viennent au Maghreb. Ça, c'est pas normal. ماشي طبيعي. واش نتوما ناعسين ولا فايقين ولا؟ المهم comme tout le temps, c'est un coup de gueule, c'est une annonce que je fais à tout le monde. Votez pour moi, rejoignez mon association, le MAM, ou
bâtir le foyer maghrébin, c'est comme j'appelle les Marocains à être homogènes, identitaires, sans haine, hein, bien sûr, d'être dans la joie et la bonne humeur et surtout dans l'amour de sa culture et une obsession de se marier. Il faut que vous ayez en tête l'obsession, la motivation de vous marier avec une Marocaine, une femme de chez vous. N'écoutez plus la télé, les musiques, tout ça, c'est pas. Mohim. Rejoignez mon association. Shukran bzaf. Salam alaikum. Ou Ash Shab.